السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك غادي نكملوا على الالكترومagnétisme دون لو فيد. بالنسبة لهاد البارتي هادي كنت درتها شحال هادي ولحتها مي ما لقيتهاش في لاشين. سي لا بارتي نيميرو 2 اللي شفتو الغابيل ماتيماتيك. غادي نتلقاو البارتي 1 والبارتي 3. البارتي 2 ما كايناش، هي اللي غادي نديرو دابا. داكور. دونك وصلنا دوزيامون اوبيراسيون او بيان اوبيراتور ريلاتيف دو شون. يعني غادي نشوفوا واحد لي زوبيراتور في هذاك لوتيل ماتيماتيك اللي هضرنا عليه. داكور. قال لك اون تروف كو بور لي شون سكالير، يعني بالنسبه لي شون سكالير وديجا عرفنا شنو هو ان شون دي سكالير وان شون دي فيكتور. بالنسبه لي شون سكالير عندي لو غراديون وعندي لو لابلاسيان سكالير. داكور. كاين لو غراديون وكاين لو لابلاسيان سكالير. بالنسبه لي شون دو فيكتور كاين عندنا لو لابلاسيان فيكتوريال وعندنا لا ديفيرجونس وعندنا لو روتاسيونيل. دابا حنا شنو خصنا نعرفو؟ خاصنا نعرف شنو هو لو غراديون وشنو هو لو لابلاسيان وشنو هو الديفيرجونس وشنو هو لو روتاسيونيل. داكور. دونك قبل ما نعرف هادو خاصنا نعرف واحد لوبيراتور مهم بزاف اللي كيتسمى لوبيراتور نابل. ياك هاد لوبيراتور نابل خاصنا نعرفو ضروري. داكور. خاص هاد لوتيل ماتيماتيك تكون عارفو مزيان. هادشي راكم شفتوه في لا ميكانيك دو بوين. دونك بالنسبه لوبيراتور نابلا غادي نعطيه لكم انايا. دونك غادي نديرو غادي نهضرو على لوبيراتور. كي اوبيراتور سي لوبيراتور نابلا، هو واحد لوتيل ماتيماتيك. داكور. دونك سي لوبيراتور نابلا. دونك هاد لوبيراتور نابلا ها هو لو سامبول ديالو كيكون داير بحال هكا. الوغ هاد لوبيراتور نابلا هذا كاين في 3 ديال لي سيستيم دو كوردوني. كاين في لي كوردوني كارتيزيان وفي لي كوردوني سيلندريك وفي لي كوردوني سفيريك. غادي نبداو بلي كوردوني كارتيزيان، يعني غادي نبداو باش لي كوردوني كارتيزيان. سيستيم دي كوردوني كاين كوردوني سي لي كوردوني كارتيزيان. داكوغ. بالنسبه للسيستيم ديال لي كوردوني كارتيزيان شنو هما لي كوردوني كارتيزيان الشباب؟ هادشي راكم شفتوه اولا راه حنا شفناه في لا ميكانيك دو بوين في هذوك لي لايف اللي كنت كندير معاكم. سي اكس ايغريك زد. ياك هذا هو لو سيستيم دو كوردوني كارتيزيان. الوغ نعطيكم دابا لوبيراتور نابلا في هذا لو سيستيم دو كوردوني. بالنسبه لوبيراتور نابلا في هذا لو سيستيم دو كوردوني اللي هو لو كوردوني كارتيزيان اش كيساوي؟ هو لا ديريفي بارسيال بارابور ا اكس سويفون اي، ياك بلس la dérivée partielle par rapport à y suivant g plus la dérivée partielle par rapport à z suivant h suivant k. اولا نقدر نكتبو سو هاد لا فورم، نكتبو هكا. نكتب هنا لا باز اللي خدام فيها انا اللي هي اي جي كا. داكوغ. ونكتب هنا لا ديريفي بارسيال بارابور ا اكس et la dérivée partielle par rapport à y et la dérivée partielle par rapport à z. C'est clair? Donc هذا c'est le système de coordonnées ou bien l'opérateur nabla dans les coordonnées cartésiennes. Nous avons le deuxième coordonnée, les coordonnées cylindriques. Donc بالنسبة les coordonnées cylindriques ça on va شفناهم في la mécanique du point. Alors pour les coordonnées cylindriques اشنو عندنا الشباب؟ شنو هما les coordonnées cylindriques؟ يلا هما R او رو. داكور. في و زد. اولا كاين اللي كيدير غو تيتا زد بحال هادو غير دي سامبول، يعني نقدر نكتب اللي بغيت. بالنسبه للنابلا في لي كوردوني سيلندريك هو هذا. دونك لوبيراتور نابلا دون لي كوردوني سيلندريك ايغال سي لا ديريفي بارسيال par rapport à r suivant r plus 1 sur r la dérivée partielle par rapport à phi suivant phi plus la dérivée partielle par rapport à z suivant ez ou le suivant k. Ou bien نكتبهم سو هاد لا فورم هادي، يعني نكتب لوبيراتور نابلا سو هاد لا فورم. دونك هنا غادي تكون عندك لا باز او ار او في او زد. هنا سي لا ديريفي بارسيال بارابور ا ار. هنا سي 1 سور ار لا ديريفي بارسيال بارابور ا في. وهنا سي لا ديريفي بارسيال بارابور ا زد. ندوزو لوطخ سيستيم غنبان لكم كنزرب حيتاش هاد لا فيديو شويه غادي يكون طويل. داكوغ. دونك ندوزو للسيستيم
de coordonnées sphériques dans le système sphérique. كاين اللي غيقول لي راك ما درتيش بولير ما غنديروش علاش لان البولير هو كا بارتيكولي ديال لي كوردوني سيلندريك سيتادير زد كتكون ما كايناش داكوغ لانه كنكونوا كنخدموا في لو بلان ماشي في ليسباس دونك لي كوردوني بولير حيدوا غير زد راه هما لي كوردوني سيلندريك غير زد ما كايناش سي كلير دونك ندوزو دابا السيستيم اش من سيستيم لي كوردوني كاين كوردوني سي لي كوردوني سفيريك فوالا هادو سي لي كوردوني سفيريك الوغ بالنسبه لي كوردوني سفيريك هما ار تيتا في داكوغ هما ار تيتا و في كاين اللي كيدير دي سامبول وحدين اخرين مي ماشي مشكل الوغ بالنسبه للابلاسيان ou bien بالنسبه للوبيراتور نابلا باردون l'opérateur nabla les coordonnées sphériques c'est la dérivée partielle par rapport à R d'accord c'est la dérivée partielle par rapport à R suivant ER plus 1 sur R la dérivée partielle par rapport à θ suivant Eθ plus 1 sur R sinus θ la dérivée partielle par rapport à phi suivant H suivant E phi. اولا نقدر نكتبها سوا هاد لا فورم اللي غادي تساوي لك اش هنا نكتب لا باز اللي هي اش او ار او في ou bien e θ e phi. On essaie la dérivée partielle par rapport à R. On essaie 1 sur R, la dérivée partielle par rapport à θ. On essaie 1 sur R sinus θ, la dérivée partielle par rapport à phi. Voilà, هذا هو l'opérateur نابلا dans les trois systèmes de coordonnées. نمشيو دابا نهضروا على لو غراديون. شنو هو هذا لو غراديون هذا داكور دونك دابا عطيتكم لوبيراتور نابلا لانه هو لا باز ديال هاد لي زوبيراتور اللي غنشوفوا دابا غادي ندوز لو غراديون. اشنو هو هذا لو غراديون هذا سي كلير شنو هو لو غراديون. يلا سير معايا افاك لو غراديون. دوزيامون غادي نمشيو لاش لو غراديون. دوزيامون غادي نديرو لو غراديون. الوغ بالنسبه لو غراديون حتى هو فيه في لي كوردوني سيلندريك و لي كوردوني سفيريك و لي كوردوني كارتيزيان داكوغ دونك نديرو حنايا نبداو بلي كوردوني كاين الكوردوني سي لي كوردوني سيلندريك كارتيزيان باردون دونك غادي نديرو بور لي كوردوني كارتيزيان فوالا. الوغ بالنسبه لي كوردوني كارتيزيان غادي ناخدو واحد ان شون ديسكالير داكوغ لان لو غراديون عباره على اش عباره على ان شون سكالير صافي غناخد ان شون ديسكالير داكوغ ناخد واحد شون بحال لا تمبيراتور باغ اكزومبل ناخد ان شون ديسكالير انا ما غنديرش تمبيراتور غندير اون جينيرال غندير اف داكوغ سوا شوف شنو غادي نكتب سوا اف de x y z un champ des scalaires. بالنسبة le gradient كنرمز ليه بالgrade de f donc le gradient c'est هو الgrade ديال اش ديال f الgrade ديال f راه ما هو الا نابله في هذيك اف داكوغ يعني نابله في اف. اش من نابله غناخذ واش غادي ناخذ ديال السيلندريك لا واش غادي ناخذ ديال السفيريك لا غادي ناخذ ديال كارتيزيان علاش لان هاد لو شون سكالير اف راه ديبون دو اكس اي اي زد و اكس اي زد سون دي كوردوني سيلندريك باردون كارتيزيان ماشي سيلندريك وماشي سفيريك دونك غراد دو اف راه هي نابله f اللي هي اش غتساوي لك سي لا ديريفي بارسيال دو f par rapport à x suivant i plus la dérivée partielle de f par rapport à y suivant j plus la dérivée partielle de f par rapport à z suivant k. اولا نقدر نكتبو سوا هاد لا فورم دونك اللعيبه نديرو لا ديريفي بارسيال دو f par rapport à x هنا سي لا ديريفي بارسيال دو f par rapport à y هنا سي لا ديريفي بارسيال دو f par rapport à z. اش من سيستيم دو كوردوني هذا سي i
J égal. Voilà. Donc, هذا هو système de coordonnées فاش ou bien le gradient في les coordonnées cartésiennes. بالنسبة les coordonnées sphériques cylindriques غادي نديرو بوحدكم. علاش؟ حيت غادي تبدل غير نابلة. أنا غندير السيلندريك وأنت داير السفيريك، صافي باش ما نكثرش عليك بزاف. دونك ندوزو لي coordonnées cylindriques. Donc dans les coordonnées cylindriques, اش غناخدو دابا soit f un champ de scalaire. donc غادي ناخدو soit f de r phi z un champ de scalaire. Donc, بالنسبة لهاد لو شون دو سكالير الغراد ديال اف في هاد لو كا يعني في الكا ديال لي كوردوني سيلندريك. دونك الغراد دو اف اش غتساوي سي نابلا اف اللي غادي تعطينا اش. دونك سي لا ديريفي دو اف par rapport à r suivant er plus 1 sur r la dérivée de f par rapport à phi suivant e phi plus la dérivée de f par rapport à z suivant ez. D'accord. بالنسبة لي coordonnées cylindriques غديروهم نتوما. ندوزو دابا l'opérateur الآخر اللي هو le rotationnel. D'accord. Le rotationnel. ندوزو deuxièmement le rotationnel. Donc درنا troisièmement bien هنا فوالا هنا واحد ماشي جوج. Donc هنا c'est 1. D'accord. Deuxièmement, c'est le rotationnel. Deuxièmement, غادي نشوفو le rotationnel. كنرمزو ليه بالغوت. D'accord. الغوت دايره واحد un champ de vecteurs. D'accord. شوف لأن شنو قلت لك la divergence rotationnelle c'est un champ de vecteurs. D'accord. يعني غناخد un champ de vecteurs حتى هو في les trois systèmes de coordonnées. يعني les coordonnées cylindriques, les coordonnées cartésiennes, les coordonnées sphériques. يعني غادي ناخد les trois systèmes de coordonnées. Donc ناخدو اش quel système؟ نبداو bien sûr غادي نبداو بكارتيزيان. فوالا غادي نبداو بكارتيزيان. Donc بالنسبة للكارتيزيان c'est x, y, z. Alors دابا غادي ناخد un champ de vecteurs. صافي soit U un champ بحال les vitesses par exemple بحال la vitesse un champ de vitesse la vitesse ou l'accélération ou le moment cinétique ou le moment dynamique des vitesses. Voilà. Alors هاد U راه كاينه في les coordonnées cartésiennes. يعني عندها واحد دي كومبوزونت سويفون x وعندها دي كومبوزونت سويفون y وعندها دي كومبوزونت سويفون z. سيتادير الا كتبنا u لانها ان شون دو فيكتور في لي كوردوني كارتيزيان فهادي شنو غتكون هي ux سويفون y بلس uy سويفون g بلس uz سويفون h سويفون k. داكوغ. دونك بالنسبه للروتاسيونيل ديال u هاد الروتاسيونيل دو u اللي غادي نعرفوه دابا شنو هو؟ راه ما هو الا نابله فيكتوريال u. دونك هذا راه ما هو الا نابله فاش في لي كوردوني كارتيزيان برودو فيكتوريال اش برودو فيكتوريال u. سيتادير ناخذ نابله في لي كوردوني كارتيزيان هي شنو؟ دونك نابله غادي ناخذوها هي la dérivée partielle par rapport à x, la dérivée partielle par rapport à y et la dérivée partielle par rapport à z. Dans les bases I, J, K. D'accord. Produit vectoriel. Donc U عندك X, Y, UZ. Dans la base I, J. Et دونك كنا كنعرفوا لو برودوي فيكتوريال. الا ما قدرتش كتعرف رجع للفيديو ديال لا ميكانيك دي بوين رابيل ماتيماتيك يمكن بارتي 3 راني شارح فيه البرودوي فيكتوريال. داكوغ. دونك هنا
كنقول لكم ديما ديروا ايغال ياك كنفتح لا بارونتيز الاولى كندير بلس هنا غادي تكون اي داكوغ موان لا بارونتيز الثانيه جي حيت كتكون بلس موان بلس داكوغ لا بارونتيز الثالثه او نخدموها بالطريقه الكلاسيكيه داكوغ دونك غادي نكوشي هذا دونك غنضرب هذا في هذا ناقص هذا في هذا سيتادير غادي تكون عندك لا ديريفي بارسيال ديال يو زد بارابور ا y موان لا ديريفي بارسيال ديال يو y بارابور ا زد الثانيه غادي نكوشي هذه غنضرب هذه في هذه ناقص هذه في هذه دونك تكون عندك لا ديريفي بارسيال يو زد بارابور ا x موان لا ديريفي بارسيال يو x بارابور ا زد الثالثه غادي نكوشي هذه ونضرب هذه في هذه مع هذه في هذه دونك سي لا ديريفي بارسيال يو y بارابور ا x موان لا ديريفي بارسيال ديال يو x بارابور ا y دونك هذه في هذه فوالا دونك هذا هو الروتاسيونيل ديال U دون لي كوردوني كارتيزيان دونك بالنسبه للسفيريك والسيلندريك غادي نديروهم تشومبر لان راك فين شنو غدير راه غادي تبدل غير هنا غتبدل ليا نابله وغتبدل هاد لي كومبوزونت في لي كوردوني سيلندريك غتولي هنا يو ار وهنا غادي تولي يو زد باردون غتولي هنا يو ار وهنا يو في وهنا يو زد داكوغ دونك سي لا ميم نفس اللعيبه نفس البلان سي كلير فوالا هذا هو الروتاسيونيل غادي نمسح هنا باش نكمل هاني فوالا دونك لا سويت غادي نحبس هذا الفيديو ونصيفط لكم فيديو اخر دونك دابا عندكم الغابيل ماتيماتيك غادي نتبداو بالبارتي 1 والبارتي 2 هي هذه والبارتي اللي من ورا 2 هي اللي غندير دابا عاد تفرجوا في البارتي 3 عاد غادي نبدا نحط لكم المانيتوستاتيك دي في داكوغ نتمنى من الله تكونوا استفدتوا في هادشي دونك غادي نكمل دابا لانه باقي لي خاصني ندير معاكم ديفيرجونس الروتاسيونيل انا غادي نديرو دابا دونك غادي نوقف لا فيديو باش ما نطولش عليكم وغادي نصيفط لكم اون نوفيل فيديو داكوغ بون شانس الله ييسر ما تنساش تبارطاجي مع صحابك وتابوني في لاشين دونك باش يبقى يوصلك ديما لي فيديو اللي كنحط والله ييسر الامور.